ولقد آتينا لقمان الحكمة أن يشكر الله ومن يشكر فإنما يشكر نفسه من كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا ابن لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالده حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عام أن اشكر لوالديك إلي المصير. وإن جاهدك ألا تشرك به ما ليس لك به علم فلا تطعهما واصحابهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إليه ثم إليه مرجعكم فإنبئكم ما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة وفي السماوات فليأت بالله إن لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصغر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الأولى بكل مختال فخور. واقصد في مشيك واغض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. ألم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأصبح عليكم نعمة ظاهرة وباطنة فمن الناس من يجادل في الله هدى والكتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كانوا آباء لا يغنون شيئا ولا يهتدون. ومن يسلم بالله فقد استوى بالعروة الوثقى ولله يعبد الأمور. ومن كفر فلا يحزن كفره إلينا مرجعهم فإن بما كفروا عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نتم إلى عذاب غليظ. ولئن سألت من خلق السماوات والأرض لا يقولون قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات وما في الأرض إن الله له الغني الحميد.